سلامتنا كابه تلفزيون إيرساتي بتاعهم كبرات سمعتنا نيلم يوربع 28 جنبوت زدلنا لكم مزينات انه فلما كنا رستاتو برغيد نحمدو أبي إثيوبيا وتحضروا تعليم كم جمرة تقليزو إثيوبياوي جنرال كنف دانيو هو حد مس إيرتراز قبرو ركب نايسال ساي وقن فقد كم زيد ليو قليزو أبي كل الأمحرة وشت عصرت معلتا سلسان حد مرحت مكاين تحقاقزتو من كم سجاوي تحبيرو أبي إسرائيل مس مجشنا بإثيوبيا بزت أساسر سلسة سبات بحمام شرخ كم استلخفو ترقاقيزو أبي السودان أب حدا سمون لعلم 277 بحمام شرخ كم استموتو تحبيرو الشباب أب كوابي بايدو شدشو تهدرات كفل هاجر دوباوي معراب قتلو زبليهم زرزرهم يسعب برغيد نحمدو أبي إثيوبيا وتحضروا تعليم كم جمرة تقليزو بسماياوي معبل زفلت إرتراوي من قصاص برغيد نحمدو أوشتي إثيوبيان أبالاتو وتحضروا تعليم كم جمرة دمز أمريكا حبيرا بمنقست إثيوبيا كم زدقف زنقرلو برغيد نحمدو قدم حيدة أوارح أبي أديس آباز غفتو بيت صحفتنا مأكل وتحضروا سرحيتات نمغير مدب كم زلو أفليت نيرو كنزغنا أتي أبي لكاتيت كل التشحن 25 استمرق بيت صحفت أبي ورحي ميازيا مأكلاي وتحضروا بيت صحفت تباهلو بوقعي تناجيرو أبزو أنزي برغيد نحمدو أبي إثيوبيا بكل بوتاتات وتحضروا تعليمي كايد كم زلو تحبيرو له يغن بر أتي تقامي من قصاص وتحضروا تعليم جمرلو فلي بوتاتاتن زرزر نايت سلطنان زاغيت علاو يكونن أزي معبال زي أمونغو منقصات إثيوبيان إيرتران ناتقادد زخيد زلو ميتفنان أبزل على الترزبات يحلون حدش قجت كي ولع تساقيلون أبزل أوانيو زر أزلون إثيوبياوي جنرال كنف دانيو هو حد مس إيرتراز قبرو ركب نايسال ساي وغن فقاد كم زهد ليو قليزو إثيوبياوي جنرال كنف دانيو هو حد مس هزبي إيرترا يغن مس هقدفس قبرو ركب سال ساي وغن فقاد كم زهد ليو ناي هزبي تقراين هزبي إيرتران فقاد راي أهل مخان قليزو جنرال كنفمس راديو FM 104.4 ناي مقالة أبزا كايدو قال محتت هزب تقراين إيرتران بزخون يخون من قديك غير زي كالمننة تاريخنا حدنا تنزلوهم هزب تاعت مخانون بمرققات أبا منغ هو حتى نقدف نزلو في اللي كيزيو مخانون أسميرو نسو كلتيهم هزبتات أب عالم لخوي معبالن ودقتنا بركتو زلون ناي أشحات عمتات تاريخ زوننو مخانوم نز تاريخ زخاء بزخون حبر قبيخا كاب زقب أنا لعلي وين تحتي مدمع كونه مهساس كم زي كال أجنزيبو زمدنا كلتيهم هزبتاتنا بعلاو زخونو بوليتيكون محبرون زمدنا كملس بهاريوم مخان دما أرديوم جنرال كنف دانيو بمخنيات مبل 34 عامت معلت عيسرا قنبوت مس راديو FM 104.4 مقالك على محتت أب زكايد الأوان قدمي حدش حنت شعت 294 أنصار سرعة درج زكايد نبر قالسي أب 9 حدن بزبطات تقراين إيرتران أو عود كمز بزح زكيرو هزب تقراي أبني 17 عامتات عتق قوي قالسي أنصار سرعة تقدف نتصر علامات كمز نبرو نت علاماتين معوات كا نتصر أنفت استراتيجين ودابن كمز نبرو قليزهم أبا جزي سرعت إيه ودقوانا دايركتر نايتي بكوربوريشن حازنن مهندسنان مالت ميتيك زفلت زي عبي وتحضراوي اندستري تبعز نبرا جنرال كنف دانيو مس ممتاز سلفي بلتقنانا بسلطان ببلشونا تخصيصو تأشير خمز نبران دحرس ممع بريتوريا 5 تفتحن يذكر أبا كل الأمحرة أوشت عسرت معالتات سالسان حدن مرحت مكاينن تحقاقزتو من كم استجاويو تحبيرو أبا كل الأمحرة أوشتي عسرت معالتات راي سالسان حدن مرحت مكاينن تحقاقزتو من كم استجاوي محبر مرحتي نايتي تعنت مكاين تانا أفليتو أتي محبر أبا مشيت وي بتسألمات مزوار بمخلكالو بزحي قتلت بكوان تنكي جويا مرحت مكاين جن زيادة 5 جننا محبارو تيكفاه إثيوبيا دغيسو قبل علي مرحتنا يتعنت مكاين قتلتن جويانا ناوسخة بممتو قدم حجي 24 ساعتات سرحوز نبرو مرحت مكاين نايسرح ساعتاتو ناب 15 وردو كوانتات تقابرة قبل عليهم زفتسام جويان متقعدتاتن كن حجونا ناوسخة يخير كمزلو ات محبر عمل كيتو ناتي قداي فليك ولحتاك قبر اللودوما التحساسيبو እቲ ማሕበር ወሲኹ ድሕሪ ምጭዋዮም ጸላቕ ከፊሎም ዝተፈነዉ መራሕቲ መካይን ከም ዘለዉ ጠቒሱ ምስ ተፈትሑ ካብ ተወሳኺ መጥቃዕቲ ዝከላኸለሎም ወይ ሓላፍነት ዝወስደሎም ኣካል ስለ ዘየለን ሕጋዊ ሓለዋ ስለ ዘይረኽቡን ብዛዕባ እቲ ዘጋጥሞም ነገር ክዛረቡ ትባዓት ከም ዘይገብሩ ኣረዲዮም
اتمحبر بعسران حموشن جنبوت قلتشحن عسران حموشن أبي زبا معراب قجام أب مونغو بيكولون دوربيتين 4 مرحت مكاين 4 تحقاقستن كمستجوي حبيرو أبي كل كباب تازلو كنتات كبير مخانون كم معلتنا قددي خيد كم زلون جويان أب كل كباب تاتي لحم هلون كبير سكف تاتات فتيرو لم هلو دمه أفليتو أبز غرابة أوان أبي ترجع دبر برهان كبابي لامي أبي تشاجيني عزوا من قدي كم استفدت أمن زمن كتات محبر أبي دبب كوندر كاب جاينت نورتا زنت من قدي زيادة عزوان جويان زكايد المسمر مهون حبيرو بزي كازي ندادي زعنن بحلوازن كسا أسام مكاينون بتأتيو كعبة مهلون ندادي فقادو يفسس كم زلو قليتو أبي إسرائيل مس مجشنا بيتبقى بزت أساسر 3 سبات بحمام شرخ كم استلخفو ترقاقيزهم أب إسرائيل 3 سبات بحمام شرخ كم زتلخفو من يسرت عنات هاجر أفليت الله بمسرت أب زت تايمز أوف إسرائيل أتون بحمام شرخ كم استلخفو استلليو سبات 3 يوم بملكفتهم مستي أب قرب أوان بيتبقى زقبرو قعزو زت أساسر مخانو سب مزيد عن إسرائيل الرقاقيزهم The Times of Israel حبريتها هزباوي فنوى كان بمتقاس كم زحبرو اتم كلت إسرائيلوين أبي تبقى كلو بحمام شرخ استلخفو قانون كلو اتصال سايكا أبي تبقى كابز ركب ديقا قديحون أب إسرائيل توسدو ماي ساتيو تلخفو شرخ وطاعتن تملاسن زملكتو بغاندو بستبك كلام مقبي وي مايزم محلل في حماميو بفلاي قدلت ريت أبزلوان درود تبت حنت أوري 6 ماي أبزلوان كبابي تادما لموديو بأوانو انتزي تحكيمو خا نابي موت كبتصح زخيل حماميو منستر عنا إسرائيل عم ودعتنا بيتبقى زقوا عزو سبات ماي بومبا كام مستاين نايقولنا مقبي كام مبلعن قطبو أتنكعو أبي السودان بحدا سامون لعلي 277 بحمام شرخ كم زموتو تحبيرو أب سودان أوشت حدا سامون لعلي 277 بحمام شرخ كم زموتو مع كانت زينة علم أكاليحن منستر عنا السودان بعسران شوعتن جنبوت أب زوت أو مجلسي أوشت حدا سامون ترايك للتشحين شوعتن 207 بيت حمام كم استلغفون 207 كلتن كبقتهم كم زموتن حبيرو أتم منستري أبز حلف سامنتا منغو سراوي السودان حالتات قلطوف دقفن أب جزءات كارتون بستخايد حيا الوقع قرب ساعتين ما يندحر مقراتو 900 كاب حمومات شرخ أب جزءات كارتون مستمزقبو مخانم أفليتهم أبي دبوب مأكلن سمينن كفالت هاجرون باتي فيروس تلخفو سبات كم استرخبو حبيرو الله أبي كارتم أو هادي حكمنا حكاين بزيدوب سليمان عمارة بزهبو مغلطي دحر حجي مأكلات متصاري ماي حيل إلكتريك سلازي بلن كافلق نيل توري ماي كغربا كم زي كلا أنا تيروم بمسرت أهازات اتي منستري أبي السودان حفشاوي بزحي بحمام شرخ استلخفو سبات سوساشحن شعبت 293 كبتسحن كلو حدشحن 630 كلتن سبات دمه درو مويتم اللو أبي ورحنا حسخ للتشحن 24 سبا سلطان سودان حمام شرخ هاقراوي لبدا مخانو أو جميع أتي درو تداخيموز أنحي سرعاتا كنت عنا سودان باتي كوينات أبي كبيد حدقا ودي أو خمزلو ودبت عنا على محبيرو ናይ መወዳእታ ዜና አልሸባብ ኣብ ከባቢ ባይዶዋ 6 ወተሃደራት ክፍለ ሃገር ደቡባዊ ምዕራብ ቀቲሉ ዕጡቃት አልሸባብ ትማሊ 27 ግንቦት ኣብ ከባቢ ባይዶዋ ብዘካየድዎ ናይ ድብያ መጥቃዕቲ 6 ኣባላት ሓይልታት ፀጥታ ክፍለ ሃገር ደቡባዊ ምዕራብ ከም ዝቀተሉ ሰብ መዚ ፀጥታ ከባቢ ኣረጋጊፆም بمسرة بايدوا أونلاين زرقها حبرتات متقعتي إتم وتهدرات كابتي كاب كتما بايدوا أستا 8 كيلومتر رح يقوز ركب وتهدرا ومعسكر باي بوتجد بإجرام أبزوك عزلوز نبر أواني تفتيمو إتم وتهدرات أب تخبابي سرع من قصقاساتي كايدو خمز نبروز حبرت منجي بهندبت أب دبيا كمزاتو حبيروم الشباب أبز حلفو سامنتات متقعتاتو أحيلو خمز غدز أليز قلت بفلاي أب زوباتات بين باكولن حالتات تاسومالن ماشا رختو زباوي ملشاتاتن مريت نمملاس حبراو سرحيتات كايديوم صنيحهم اتتمال استفت امناي ديبيا متقعتي ابزور حزياب كبابي بايدوا كاب زقات امو قتلت فصاميتات اتي زخف امخانو صبصاواتا ملكيتهم ولاقا بفيدرالاون زباون حيلتات وود سرحيتاتن تلو على الشباب اب زبابي قصاله حدغاتات يسعب كم زلو ازني حجي فصامي مرآيا يوم اتوجل ابت زقصل زلو ግጭት ወታደራዊ ማዕስከራትን ቆንስላትን ኢላማ ይገብር ከም ዘሎ ይዝንገር سبسلطان اتخابابي متقعتي بمخنان كمز عينت فصاميتات نمكتا اب مونغو حيلتات ጸጥታ ተዋሂድ ከም ስራሕ ከም ዘድሊ አስሚሮም ማዕከላዊ መንግስቲ ሶማል ድማ ድጋፍ ክገብርን ሓቲቶም ኣለዉ ክቡራት ተዓዘብትና ዜናታትና ኣብዚ ዛዚምና ኣለና ሰላም